Hi، hello and welcome ladies and gentlemen. السيريات ولا الافلام ولا ال animation، كان ياباني ولا كان امريكي، فراه هادو كاملين كيتعتبروا في الاصل قصص اللي كل وحده واش من طريق خدات باش توصل ليها. الاستماع والحكي ديال القصص كان هو من افضل ال activities عند الانسان من قديم الزمان. عندك من الملوك ديال بريطانيا اللي كانوا كيجيبوا ناس من كاع البلاد باش يعاودوا لهم القصص ديالهم باش يرفهوا عليهم، حتى الحلقات اللي كيداروا في جامع الفنا سنين هادي وباقيين كيداروا حتى لدابا. ومع التطور ديال الحضارة خرجوا لنا الكاميرات والميكروفونات اللي جعلونا نقدروا نترجموا هاد الروايات والقصص اللي غير مكتوبة لصوت وصوره، وزيد عليها ال CGI ولينا كنشوفوا حتى داكشي اللي كنا غير كنتخيلوه في المخيله ديالنا. فال expérience ديال القصة تزادت وتزادت معها حتى المتعه، ولاو كيتخسروا المليارات في هاد الاعمال هادو وكيتفرجوا فيهم الناس بالمليارات. ولكن هنا كيجي السؤال، واش هادشي غير مضيعة الوقت ولا لا؟ ياك هادوك غير براكنا واليهود كيمثلوا كيديو فلوس وانت جالس فاتح فمك فيهم، مالك؟ واخا واخا عمي، واحد دقيقه. المهم انا نعطيكم واحد المثال براسي. انا كبرت كنتفرج في الافلام وفي السيريات وفي الانيم، وديما كانوا موالين الدار كيقولوا لي: اش هادشي كتفرج فيه؟ واش كتستافد شي حاجه؟ كتضيع وقتك. وكاي مراهق راسو قاصح بطبيعة الحال ما ديتهاش فيهم. واحد النهار جالس مع ليا ما بيا شويه، I found that I can speak English. How? And I know people that have attended to universities and they cannot speak the way I do. لقيت باللي انه ولا عندي واحد ال bagage ديال اللغة في راسي، زائد انه وليت عارف الثقافات ديال حضارات واحد اخرين، وكنعرف ناس تعلموا اليابانية من الانيم وناس تعلموا التركية من المسلسلات التركيه. دابا غير قول لي واش ما تعلمتيش اللغة العربية الفصحى من سبيستون؟ لهذا نقدر نقول لك من التجربة ديالي ومن داكشي اللي شفت، تفرج في واحد الميديا محددة بواحد اللغة محددة وحده من افضل، الا ما كانت شي افضل وسيلة تقدر تتعلم بها شي لغه. وبعيدا عن اللغه، اجي ندويو على القصة براسها. ولكن في هذه النقطة هذه ما كندويلكش على اي عمل. جي تخلي لي الاعمال اللي فيهم قصة زوينة وفيهم عبره، وتشوف لي الاعمال اللي فيهم ممثلات، لو هذه سيدني سويني، لو هذه جينا اورتيغا، ايه زير معايا. المهم في هذه النقطة ديال القصة غنعاود نعطيكم واحد المثال براسي. خويا الغالب الله، عندي على راسي نعطي به امثله. الغالب الله، عندك شحال هذيك كنت كنتفرج في واحد الانيم سميتو Black Clover. غادي تشوف هذا الانيم هذا غادي يبان لك انيم ديال السحر والقتالات، او هذا رسوم ديال الدراري صغار صاحبي، مالك؟ واخا عمي واخا. هذا الانيم هذا انا شفته بواحد الطريقة مختلفه. هذا الانيم كيدور في واحد العالم اللي كيطفروا فيه غير اللي عنده السحر. كل ما كان الاستخدام ديال السحر ديالك ناضي، كل ما غادي ترقى في ذاك العالم. وسط هذا العالم هذا اللي تقريبا قلتي كيزاد فيه بالسحر، غيتزاد واحد خونا سميتو استا ما عندوش السحر اصلا. في نظرك هذا خونا شنو غادي يدير؟ غادي يمشي غادي يتريد وغادي يبني واحد الجسم اللي واعر وغادي يتدرب على السيف، حتى لدرجة انه غادي ينضم لواحد الفرسان ينضموا لهم غير ديك النخبة ديال السحر. انا فاش كنت كنتفرج فيه بان لي داك العالم اللي كيطفروا فيه غير اللي عنده السحر بحال العالم ديالنا، العالم اللي كيطفروا فيه غير اللي عنده الفلوس. وبان لي ديك استا اللي تزاد ما كيقدرش يستعمل السحر بحالي انا اللي تزاديت في عائلة فقيرة مثلا. وبين لي بلي ما خصكش تبقى تبليمي الظروف ديالك وتبقى تقول لا واه الدولة ما عطاتناش، ولكن لا، تكافح وتقاتل باش واحد النهار غادي تجلس في نفس الطابله مع هذاك اللي لاباس عليه، واخا انت ما كنتيش لاباس عليك فاش تزاديتي في حاله. هذاك الانيم لعب واحد الدور كبير في الشخصية ديالي. ونزيدك واحد المعلومه، واحد الدراسة علمية تثبتات بانه الناس اللي كيقراو الروايات او اللي كيتفرجوا في افلام ولا مسلسلات اللي فيها قصة وفيها شخصيات، كتلقى عندهم ال emotional intelligence طالع او الذكاء العاطفي. غتقول لي كيفاش؟ انا نعطيك واحد المثال. كتلقى مثلا واحد خونا عمرو دخل في شي علاقة مع شي بنت، رجال والرجال قليل. هاد خونا كتلقاه على الرغم من انه عمرو دخل في شي علاقه، كتلقاه عارف في العلاقات اكثر من اللي عارفين هذوك اللي مزوجين. علاش؟ كتلقاه كيتفرج وكيشوف الشخصيات كيفاش كيتعاملوا مع بعضياتهم وكيفاش كيخرجوا راسهم من شي اوضاع. لهذا كتلقى عنده واحد ال bagage المعلومات في راسو، واخا عمره ما تونجاجا في شي علاقه. ونزيدك كاع، انا فاش كنت صغير عمرني عرفت شنو باغي ندير فاش نكبر، وتا شي واحد ما قدر يعاوني باش نختار، لا استاذ لا ولي امر لا حتى شي واحد. ولكن من مورا ما تفرجت في واحد جوج ديال الاعمال اللي هما Better Call Saul و Suits اللي كيهضروا على المحاماة، شفت داك الشيء وعجبني وقررت انني نزاول المحاماة كمهنه في المستقبل. ودابا من مور هادشي اللي قلت لك، واش كتظن باللي التفراج في الافلام والمسلسلات ولا any type of media مضيعة الوقت ولا لا؟ طبيعة الحال جيد منها ماشي سيدني سويني، زير معايا. وزيد عليها ماشي لحد الادمان، لحقاش الادمان واخا في الحاجة المزيانه راه كيخرج على صاحبه، لان الشيء ان زاد عن حده انقلب ضده. المهم هذا كيبقى راي ديالي والتجربة ديالي الشخصيه. ما تنساش تكتب لي الراي ديالك والتجربة ديالك الشخصية في هادشي هذا. وهذا ما كان. الا عجبك الفيديو تنساش دير abonner، تنساش دير like. كان معكم سباولي.